يعطيكم العافية. فيديو مهم كتير مشان ترتيب العمليات الحسابية. إذا أنا عندي قسمة، نحن بنعرف إنه القسمة والضرب نفس الأولوية، تمام؟ القسمة والضرب نفس الأولوية، بس في شغلة بالنسبة للقسمة وبالنسبة للضرب. هلأ أنا بعرف إنه الضرب عملية تبديلية، تمام؟ يعني 5 ضرب 3 تساوي 3 ضرب 5، تمام؟ هاي 15 وهي 15. وكمان أنا بعرف إنه الضرب عملية تجميعية، يعني 5 ضرب 2 ضرب 7، تمام؟ هلا بدي بضرب بالأول 5 ضرب 2 10، بعدين أضرب بالسبعة بصير 70، تمام؟ بدي أضرب 2 ضرب 7 14، 14 ضرب 5 كمان 70. بس القسمة شو؟ القسمة ليست عملية تبديلية، يعني 8 تقسيم 2 يساوي 4، بس 2 تقسيم 8 لا يساوي 4، تمام؟ ونحن قلنا في فيديو سابق إنه ترتيب العمليات الحسابية من اليسار إلى اليمين، من اليسار إلى اليمين. رح ناخذ هذا المثال، نحطه على صفحة لحاله. 30 36 تقسيم 6 ضرب 5. تمام؟ وعندي واحد تاني 5 ضرب 6 تقسيم 3، تمام؟ يساوي. طيب القسمة والضرب اللي نفس العملية الحسابية، نفس الأولوية، تمام؟ طيب هلا أنا بعرف كل عملية حسابية بدها رقمين معها، يعني شو يعني بدها رقمين؟ يعني أنا لما بكتب لك زائد بكون في رقم هون ورقم هون، ما هيك؟ يعني عندي قبل الزائد في رقم، بعد الزائد في رقم، سواء كان أقواس بحسبها وبكون بالنهاية بده يطلع معي رقم، وهون كمان بالنهاية بده يطلع معي رقم. كمان القسمة، أنا لما بكتب لك 8 تقسيم 4 شو يعني؟ يعني قسم 8 تقسيم 4. طيب لما بكتب لك 8 تقسيم وبفتح قوس 4 ناقص 3، ماشي؟ طبعا الأولوية للأقواس، بتنزل أنت الثمانية لهون، بتعمل تقسيم وبتنقص، بيطلع معك الجواب 8. طيب طب إذا أنا كتبت لك هون 8 تقسيم 2 وهون عندها 9 تقسيم 3، تمام؟ طيب الأولوية لمين؟ للأقواس. حلو هذا الحكي، بنزل الباقي لتحت. 8 بتنزل، القسمة بتنزل، الاثنين بتنزل، 9 تقسيم 3 فيها 3، يعني بصير هون ضرب 3. العلاقة اللي بين 2 والقوس هي ضرب، بس نحن ما بنكتبها، تمام؟ للاختصار بس، تمام؟ هلا نحن وين وصلنا؟ طلع فيني وين وصلنا؟ نحن وصلنا لهون. أنا عندي 8 تقسيم 2 ضرب 3، عم يقول لك قسم 8 تقسيم 2 بعدين اضرب الجواب ب3، تمام؟ لأنه أولويات العملية الحسابية من اليسار إلى اليمين، من اليسار لليمين، تمام؟ أنا ما فيني هون قول لأنه عندي قسمة هون، أنا ما فيني أقول إنه القسمة والضرب إلي نفس الأولوية، تمام؟ لأنه عملية القسمة هي مثل الكسر، تمام؟ هلا أنا هي العملية شو عم قل لك؟ عم قل لك 8 تقسيم 2، ما هيك؟ يعني 8 على 2 ضرب 3، هي نفسها لما أنا عم قل لك 8 تقسيم 2 ضرب 3، تمام؟ أنا ما عم قل لك اضرب 2 ب3 بعدين قسم 8 على الجواب. القسمة هي كسر، خط كسر، خط كسر. لما بتكتب أنا لما بكتب لك 8 تقسيم 2 ليكا 8 على 2 ضرب 3، تمام؟ تمام؟ يعني بدك أول شيء بدك تقسم. لما بتكون القسمة على اليسار مشي من اليسار لليمين، وقلنا بالفيديو السابق صحيح لي نفس الأولوية، بس مشي من اليسار لليمين أسهل لك وبيطلع معك الجواب صح. 8 تقسيم 2 4، 4 ضرب 3 هذا لازم يطلع جوابه 12. تمام؟ 8 تقسيم 2 4، 4 ضرب 3 12. تمام؟ نرجع لهون. ليك أنا لما بكتب لك 36 تقسيم 6، تمام، وهون ضرب، عندي تقسيم وعندي ضرب، تمام، إلي نفس الأولوية، تمام، بس أنا هون عندي قسمة مشي من اليسار لليمين. تمام؟ لما بيكون عندك كل العمليات، يعني عندك مثلا تقسيم مع ضرب، عندك ضرب مع ضرب، عندك تقسيم مع تقسيم، لما بيكونوا يعني نفس الأولوية، بصير عندك امشي من اليسار لليمين. تمام؟ مشان ما تخربط، من اليسار لليمين. تمام؟ طيب 36 تقسيم 6، هي كأني أنا عم بكتب لك 36 على 6، هي كلها هيك معناتها، ما مزبوط. بعدين ضرب 5. تمام؟ فأنا بقسم 36 تقسيم 6 فيها 6، 6 ضرب 5 بيطلع الجواب 30. تمام؟ طيب تعال هون، هون أنا مبلشة بالضرب. هلا هذا هي العبارة، إذا أنا بدي أحولها لكسور شو بتصير؟ وين القسمة؟ ليك القسمة. تمام؟ القسمة يعني خط كسر، وهي خط كسر. تمام؟ شو في قبل القسمة؟ شو الرقم اللي قبل القسمة مباشرة؟ 6، هي 6 هو البسط. وشو الرقم اللي بعد عملية القسمة؟ 3 هو المقام. تمام؟ شو في قبل الستة هون؟ 5 ضرب 5، هذا يكافئ هذا. لذلك أنا لما بيكون عندي ضرب بالأول وبعدين قسمة، أنا فيني قل لك هدول اللي نفس الأولوية، بدك تقسم 6 تقسيم 3، قسم. بدك تضرب 6 ضرب 5، اضرب، لأنه هي إذا بدي أحولها لكسر لك شو صارت؟ صارت 5 ضرب 6 على 3. يعني أنا إذا بدي حوشن كلن على كسر واحد شو بصير؟ حط خط الكسر، بكتب 5 ضرب 6 على 3. تمام؟ هون بهي الحالة أنت حر، اضرب 5 ضرب 6 بيطلع 30 تقسيم 3 بيطلع 10، قسم 6 تقسيم 3 بيطلع 2، اضربها ب5 بيطلع 10. هون أنت حر، بس هون أنت مانك حر، أنت بدك تشوف خط الكسر مين حايش. هذا بسط، هي 36 بسط، أما الستة هي مقام. تمام؟ المقام عندي 6، مو 6 ضرب 5. طيب أما لو إني أنا حاطط لك هون قوسين، يعني إذا بيجي بكتب لك 30 36 تقسيم ليك 6 ضرب 5. تمام؟ قسمي يعني خط كسر، هوي خط كسر. وين البسط؟ ليكو 36. وين المقام؟ المقام كل هذا، لأنه محطوط بين قوسين حايشوا القوس، فأنت بتكتب هون 6 ضرب 5. تمام؟ بصير عندك 36 على 6 ضرب 5، تضرب بتقسم 36 على 6 اللي بدك إياه. تمام؟ 36 على 6، هون بضل 6 وهون بصير 1، 6 تقسيم 5، أو بتقسم 30 36 على 30، تضرب فوق لحاله وتحت لحاله. تمام؟ لما بيكون أنا عندي قسمة أنا لازم انتبه. تمام؟ لما بيكون في قسمة أنا لازم انتبه. طيب يعطيكم العافية.